السلام عليكم الإخوة والأخوات صاحب قناة إلكتروتك نور، مرحبا بكم. اليوم غادي نشوفوا واحد لو تريك في لو ترانسفورماتور. يعني كيف ما وعدتكم، راه فين ما كتبان لي شي حاجه لي سونسيبل وخاصها يعني تكون معروفه لدى الإخوان، خاصني نمررها لكم. دونك واحد الحاجه مهمه اللي كيغفلوها الإخوان، ما كنعممش ولكن لا بليبار يعني ما عارفيناش. دونك وانا في لونتروتيان ديال واحد الفور دومبالاج، يعني لونتروتيان سيستيماتيك، يعني لا غريس شونجمون نديرو المون دي موتور. هذا تار الانتباه ديالي هاد لو ترانسفو هذا في طابلو الكتريك. هاد لو ترانسفو راه فايت هدرت عليه، ولكن واحد الحويجه اللي ما هدرتش عليها يمكن. دونك سي ميو نشرحها دابا ان شاء الله. دونك كيف ما كتشوفوا هاد الترانسفورماتور دو كوموند، يعني كتشوفوا هاد لا بلاك سينياليتيك ديالو، فوالا. يعني كاين 0 200 230 400 415 440. بالنسبه سي ان ترانسفورماتور مونوفازي. لو بريمير يعني بريمير ديالو 200 230 400 415 400 فولت، فيزيبل 0.5 امبير. هذا ديال البروتيكسيون ديال لو ترانسفور. سكوندير اس او سي 18 فولت. هذا فيه دو سورتي دو كوموند، فيه واحد لا بارتي 18 فولت وواحد لا بارتي 24 فولت. 18 فولت سي 2.7 امبير بروتيكسيون ديالها فيزيبل، هادشي غنشوفوه. 24 فولت 6.25 امبير. المهم المساله اللي تار الانتباه ديالي مزيان الاخوان، هو كنشوفوا 0 وكنشوفوا 400. دونك هادي سيت اون اليمونطاسيون 380. يعني لا بليبار دي جون كيشوفوا هاد 0 كيسحبوه نوتر. هو نورمالمون نقدر نبرونجيه نوتر، ولكن في هاد لوكا ديالي عندي 400، دونك غادي نبرونشي اونتر لو 0 و لو 400. دونك هاد لو فيل اللي هاد لو دو فيل اللي كتشوفوا 380 راهم دو فاز. الى عبرنا بيناتهم حنا غادي نشوفوا في واحد الفيديو ريال، غادي نشوفوا اونتر دو فاز 380 وبرونشيناهم اونتر لو 0 و اونتر لو 400. يعني في حاله عندك مثلا ريزو 380. دونك ردوا معايا البال مزيان الاخوان. دونك في حاله عندي انا 220 بغيت ناليمونتي هاد لو ترانسفو 220، فين غادي نبرونشي؟ غادي نبرونشي هنا الاخوان، عندي 220 فاز بليس نوتر، غادي نبرونشي اونتر لو 230 اي لو 0. عندي ريزو سامبل 200 فولت كنبرونشي اونتر لو 0 و 200، ولكن هذه غار فين كتكون لا بليبار دي طون كتلقاو 220 230. دونك عندي 220 فولت اونتر فاز نوتر، نبرونشي اونتر لو 0 و لو 230. عندي 380 وبغيت نبرونشي هاد لو ترانسفو 380، كنبرونشي اونتر لو 0 اي لو 400. دونك هادي مساله مفهومه. كيبقاو عندي هاد لي 4 بورد، ها هما جوج، واحد 0.24 وواحد 0.18 فولت بيان سور. دونك قلنا عندنا دو سورتي 0.24 وعندنا 0.18. دونك كتبان لي هاد المساله مفهومه. انا غادي ندوز لي فيديو باش نشوفوا ديك الساعه، نعبروا نشوفوا 380 داخله هنا، 24 خارجه هنا، نشوفوا لي فيزيبل دو بروتيكسيون، نشوفوا هادشي كامل ان شاء الله. دونك وفي خلال يعني لونتروتيان تار الانتباه ديالي هاد الميزارات تار كنديروها في واحد لا سورتي ديال 0 ديال 24. علاش كنديروها حتى هي غادي نهضر عليها ان شاء الله. اذا خليكم دابا مع لي فيديو مع الشرح ديالهم وندوزو نشرحوا هاد المسائل كامله ان شاء الله. دونك في هاد الفيديو غنبريزونتي لكم هاد الفور دومبالاج. فوالا لا كوموند ديالو، الريفيرونس ديالو. هذا الانتريبتور سيكسيونور، وهذا هذا ريبارتيتور. هادي سيتين بتيت اوتومات اومرون
دي بورت فيزيبل دو بروتيكسيون، ترانسفورماتور دو كوموند الحلقة ديالو اليوم، دي فيزيبل دو بروتيكسيون دي ريزيستون شوفمون، دي كونتاكتور، هادو دي ديجونكتور موتور، كيف ما كتشوف يعني كل واحد بالروبير ديالو. هادو سو سون دي كونتاكتور الكبار بور لي ريزيستون شوفونت 380. هادو ميزالاتير بار ديال الميزالاتير، وعندنا لي بورن دو جونكسيون بيان سور. والحلقه ديالنا اليوم اللي غنهضروا عليها هي هاد لو ترانسفور. يعني كيف ما قلت في المقدمه، دونك هذاك الزيرو اللي كتشوفوا 0400 هذيك 380 اللي داخله، دونك هذاك الزيرو كيقدر يلعب ليا جوج دو غول، يا اما نبرونشي اون فاز هنايا و اون فاز في ال 400 الا عندي ريزو 400، عندي ريزو 380 يعني هي 400، ويلعب لي الدور ديال مبرونشي فيه النوتر. دونك عنده دو رول، اما نبرونشي النوتر واما نبرونشي اون فاز في هذاك الزيرو. يعني عندي ريزو باغ اكزومبل 220 كنبرونشي اونتر لو 0 و 230، عندي ريزو 380 عندي لو شوا، ولا نبرونشي اونتر لو 0 و لو 400. هادي ريفيرونس ديال ترانسفو. بيان سور عنده دو سورتي، هذا عنده اون سورتي ديال 18 فولت وعنده اون سورتي ديال 24 فولت. دونك ردوا البال مزيان الاخوان، هاد الزيرو هذا ما تمشيوش بانه راه نوتر ما غاديش نبرونشي فيه فاز. يعني نقدر نبرونشي فيه ان فاز الا عندي في لا سورس 380 نبرونشي فيه ان فاز، ولوطر فاز نبرونشيها في ال 400. عندي ريزو 440 ولا 415 اونتر فاز نبرونشي فيه الزيرو وانتر لو 415 ولا 440. ولكن لا بليبار دي طون كنلقاو ريزو 0400، يعني 400 راهي 380. دابا غادي نعبر لي زونطري و لي سورتي ديال الترونسفو. كيف ما كتشوفوا معايا 0 فولت، دونك غادي نعبر لونطري كيف ما كتشوفوا هي اونتر لو 0 و لو 400 جو دوا تروفي 380. Donc, comme vous voyez, voilà 390 volts. غادي ندوز نعبر دابا لا سورتي دي ترانسفو. On a deux sorties, le 0.24 ou le 0.18. Donc le 0.24, vous voyez bien, 24 volts. Donc c'est bon. غادي ندوز ل 18 volts. Donc, vous voyez, c'est 18 volts. Voilà. دابا غادي نشوف لي فيزيبل دو بروتيكسيون ديال هاد لو ترانسفور. غادي نشوف لي فيزيبل ديال لونطري ديال بريمير. فوالا هادو اللي كتشوفوهم امامكم. دونك جو دوا ميزوري 380. فوالا vous voyez 380 يعني ce sont des visibles cartouches. نعبر في لونطري ديال الترانسفو باش تشوفوا هذيك 380. فوالا انا غادي نفتح دابا اللي فيزيبل. Je dois pas ouvrir en charge mais il n'y a pas de charge, يعني لا ماشين واقفة. دونك ها لي فيزيبل كارتوش الاخوان. دونك je dois mesurer, je dois trouver 0 volts puisque j'ai ouvert les visibles, donc 0 volts. وكيف ما قلت هادو ce sont des visibles cartouches، يعني 2 امبير بريمير ديال لو ترانسفو كيف ما كتشوفوا.
دابا شفنا لي فيزيبل ديال لونطري، دابا غادي نشوفو لي فيزيبل ديال لا سورتي. دونك واحد بويسكو عندي دو سورتي، واحد ديال 24 وواحد ديال 18 فولت لي بجوجهم 4 امبير كيف ما كتشوفوا. دونك تا هما دي فيزيبل كارتوش. دي فيزيبل دو 4 امبير. فوالا دي فيزيبل دو 4 امبير كيف ما كتشوفوا. دونك هاد لي بروتيكسيون ديال الترانسفو كان لي فيزيبل كنديروهم قراب للترانسفو في لارموار الكتريك، وبيان سير كدير لهم الروبير ديالهم باش كتعرف لا سورتي وتعرف لونطري ديال الترانسفو. هاد لي فيزيبل لي سي فيزيبل كل ثلاثه مجموعين في ان جروبمون، هادو لي فيزيبل ديال لي ريزيستانس شوفونت سون ان بتي بو بويسون 32 امبير ما كتشوفوا، يعني دي ريزيستانس تريفازي. دونك عندي دو جروبمون كاينين دو بورت فيزيبل، هادو هما لا بروتيكسيون ديال بار فيزيبل كتشوفوا. فوالا دونك ثلاثة عاوتاني ديال 32 امبير. دونك وصلنا دابا باش نهضروا على هاد ميزالاتير اللي كنديرو مع لا بورم زيرو ديال 24 فولت في لا سورتي ديال الترانسفور. علاش كنديرو هاد الميزالاتير؟ حنا نهضروا عليها وحاولوا تستافدوا الاخوان. دونك كيف ما قلت هاد الميزالاتير الا خدنا الشيما ديال لو سامبول ديال لو ترانسفور بروتيجي لي بريمير بروتيجي بار دو فيزيبل ولا سورتي بروتيجي بار ان فيزيبل. هنا غادي نديرو هذا على تير. دونك ما فيها باس نذكر بواحد المعلومه، هاد لي دو فيزيبل هادو سو سون دو تيب AM اكومبانيومون موتور. هاد الفيزيبل هذا ديال لا سورتي كيكون دو تيب GG. Donc la protection du primaire est assurée par des visibles de type AM qui permettent de laisser passer les surintensité lors de la mise sous tension à vide du transformateur. يعني à vide هادو هما اللي كيبروتيجيو هاد لو ترانسفور. Donc le secondaire est protégé هذا هو le secondaire protégé par un visible de type GG. Donc دوزو دابا الشرح وحاولوا تركزوا معايا مزيان اخوان. دونك عندي هاد لو شيما هذا هو لو ترانسفور كونسيديري، عندي واحد لو فيزيبل ديال لو سكوندير، عندي واحد 3 ريسيبتور. دابا اون سي جامي باغ اكزومبل هذا سي ان كونتاكت اوفر ديال هاد لا بوبين غنسميها اكس. باغ اكزومبل عندي هاد لو فيل توشي في لاماس وهاد لا في هاد لو فيل توشي في لاماس. اشنو غادي يوقع؟ ما عنديش لا تير لهنايا. اشنو غادي يوقع؟ باغ اكزومبل بحال غادي تشانت هاد لو كابل مع لو كابل مع لا ماس غادي تاكسيتا هاد لابوبين هادي. سيبوزون هاد لابوبين هادي ديال شي كوطو ولا ديال شي حاجه باغ اكزومبل اكسيدونتيلمون وقعت هاد القضيه وهاد لو كوطو غادي يهبط ليا على يدي ولا غادي يهبط ليا على صبعي ولا غادي يهبط ليا اون سي جامي. دونك اشنو كنديرو؟ دونك نشرحوا للاخوان اللي كيهضروا اللغه الفرنسيه بزاف. دونك لا ميز اون كونتاكت بار لا ماس، دونك هذا تليا مع لا ماس اي سو كابل ليا مع لا ماس اكسيدونتيلمون. شنو غادي يوقع؟ دي كابتور Y يعني هاد لو كونتاكت ديفو ديزولمون اونترين لاليمونطاسيون انتونسيف دو لا بوبين اكس. اذا غتاكسيتا هاد لا بوبين اكس غادي تكون ديال شي فيران ولا ديال شي كوطو ولا ديال شي حاجه. دونك بور ايفيتي سو تيب دو بروبليم لو مونتاج سي دوسو اي باي كونيسي. دونك حنا غنشوفوا المونتاج اللي غادي نديرو دابا. شنو غادي يوقع؟ دونك عندي هاد لو ترانسفور غادي ليه مع لا ماس كيف ما كتشوفوا ميزالاتير هو لهنا. دونك حنا كنعرفوا لو كورون الكتريك شوازي لو شومان لو بلي كور، هادي معروفه، هادي سيتين تيورام. دونك
اشنو غادي يوقع؟ دونك اكسيدونتيلمون هذا مشى لاماس وهذا مشى لاماس، اشنو غادي يوقع؟ Donc, une des bornes du secondaire du transformateur est mise à la terre. Toutes les bobines ont un point commun raccordé à cette borne. Donc, كتشوفوا هاد les communs ديال هاد les bobines مليين في ترونسو ومليين à la terre. Donc, نناقشوا le cas 1. Un défaut d'isolement en 1 ne pose aucun problème. دونك هاد لو كورون هاد الديفو هذا هاد لو كابل هذا اللي توشى في لاماس، دونك هاد لو كورون غادي يمشي من هنا وغادي يجي لاتير، دونك il n'y a aucun problème. دونك au défaut في النيميرو 2 par exemple هاد لو كابل il a touché de la masse، donc un défaut d'isolement en 2 provoque la fusion du visible. دونك هنا غادي تمشي ديريكتومون ضربه غادي تمشي الفيزيبل، هو اللي غادي ياكل لاصق، هو اللي غادي يتحرق. Donc, un défaut d'isolement en 2 provoque la fusion du visible et interdit l'alimentation intensive de la bobine. Donc, on a le garade بهاد les bobines ما تيكسيتونش en cas de contact avec la masse. Donc, نتمنى الإخوان تكونوا استفدتوا، وبكل صراحة هاد النقاط هادو أنا راه ما فهمتهمش في لي ديبي ديال الكارير ديالي، يعني تا دازت واحد المدة كبيرة عاد بقيت كنتسائل، يعني الانسان كيروماركي كيقول علاش داروا لاتير هنا، علاش هاد ترانسفودير هكا، علاش هاد 0 غندخل دو فاز، يعني افيك ليكسبيريونس افيك بوكو دو شوز، يعني عاد باش عرفت بان هاد الحويجات هادو، وكنمررهم لكم يعني بكل سخاء، ونتمنىكم تستافدوا منهم بزاف. يلا الاخوان ما تنسوناش من الدعم ديالكم ومن الدعوات ديالكم، تبارك الله عليكم.